هذا واحد من اللاعبين يريد يسلم عليك، امجد عطوان. سماحة السيد، السلام عليكم. انا مقول اثنين. سيد، احنا نريد طلب منك، سيدنا، نريد طلب منك، نريد نشوفك احنا اللاعبين. بلغته، راح يشوفكم ان شاء الله. هذا الشيء اللي هم احنا نريده. تخلصون احتفالاتكم ان شاء الله نتفق على موعد. احنا كل شيء سهل، ما الاحتفالات مو مهمه، الاحتفالات يمك نريدها. بس في وقت يعني تريدون؟ كيفك سيدنا انت؟ اسرع وقت حدد. سيدنا، لان احنا عندنا سفر، لازم نسافر. ما يخالف، يعني مثلا تمرون على النجف وسفركم لبغداد. ايه، منا ونروح على النجف. سيدنا، هسه انا رتب ويا استاذ احمد، نشوف احنا اليوم عندنا احتفالية بالثمانية نكملها، احتمال اجيب الوفد واجيك للنجف. يلا، ما يخالف، نبقى على تواصل. ان شاء الله. مشكور سيدنا، واللاعبين كلهم دا يسمعوك ودا يصورون ودا يباركون لك. مشكور.